يا حبيبتي يسعد اللي خلقك. انا تعالي تعالي نشرب قهوة بالحديقة، تعالي. اخ ابوس الله، يلا هيني ناطركي. اخ يسعد الله، واخيرا صفتت معي شي بنت، الحمد لله. عم تستنى البنت لتجي لعندك على الحديقة يا حبيبي. هذا كأنه صوت عمي. عم تستنى البنت لتجي لعندك يا عمري. والله والله شو لسه ما فقست عنك البيضة، بدك تحب وتتمعشق وبالحديقة كمان. لك وعلى مقعد اللي كنت حبه واتمعشق فيه أنا. والله التوبة. توبة والله لا أدعس بتمك. يما والله لا. العمى وين صار هاد؟ يا الله العمى لف الكوع. رادار أمريكي ما بيمسكوا. ولك تعا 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 اعطيني رقمها، تعا تعا. هالضرسان طلع بيحب النسوان مثل عمو.